السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم المقطع الثاني من ARK. شكرا لكومنتاتكم، شكرا على دعمكم الرهيب. ما توقعت صراحة، مع اني ما اعرف في اللعبة للحين، لكن اليوم بسوي كم شيء انا ودحوم. المقطع اللي راح كان تسجيل طويل، وانا اخذت منه لقطات، دحوم خذ منه لقطات. هذا المقطع راح يكون مختلف، يعني من ناحيتي راح يكون مختلف عن ناحية دحوم، فهمتوا؟ فهو بيسوي اشياء غير اللي انا بسويها، مع اني بكون معه. فاذا بتشوف مقطع شوف مقطع دحوم عشان تشوف تكمله او اشياء اذا تبغى تشوف ARK يعني. فبسم الله خلونا نبدا. عشان السمنت، انا مسوي سمنت مرة كثير. السمنت هذا برضو بنحتاجه في اشياء ثانية، لكن خليها بعدين. okay خلصت من ذا. تصدق لو اسوي لي الاشياء هذه حقت الترويض يكون افضل. بس مسممه هي اللي بتروض بس، لان هذاك ما يثبت بوله، ما راح يثبت هذاك ايش كبره. البوله تثبت بس حيوانات صغيرة. yep سوي لك بوله. البوله ترى تحتاج اشياء بسيطة مرة، تحتاج بس fiber و thatch و hide و stone. stone و fiber باقي لي ندور stone. سوي لك واجد طبعا، مو تسوي لك واحدة، سوي لك 5 6 عشان لو ضيعت ما تروح عليك. ايوه هذا fiber حلو. تقول لي اسوي 5 صح؟ yep اذا انت aim ك كويس من واحدة بتقدر تسويها راح. 5 يلا. هي تجي كلها في نفس المنطقة حقت inventory صح؟ yep. شلون صارتي 158. حلو قربت يعني. كم انت؟ انا 122 ونص. وين قربت؟ وين؟ يعني كم مرة قلت لك واحد اتوقع ترى. بس اني قاعد الفل سريع سريع انا. yep ترى اذا سويت اغراض تلفل، اي شيء تسوي تلفل. سويت اخذ هذا انا. ولا خلها هنا، هذه 5 كلها. خلاص. طيب زبدة سلوم بيطول هذا على ما شو اسمه يخلص، يبغى لنا برضو نجيب اشياء زيادة. بيطول. ايش رايك تروح تروض لك طير؟ yep شوف الحين بسوي 100 سهم وقاعد طول والله مرة طول، 100 سهم مسمم بس. طيب شلون اخذ طيرك يعني واروح وادور؟ اجي وياك تعال عشان بقطك تروض طير. ما يدرك معك. تثبت اصبر لا بشيلك. حلو. وزنك ثقيل يخرب بيتك. كيف اعرف طيب؟ قط بعض الاشياء خفف. انا اللي ثقيل والله، انا اللي ثقيل، انا اسف بس انا اللي ثقيل. انا بقط كل الاشياء اللي عندي، خليني اخليها خفيف. معي انواع الاشياء اللي تنخذ من الارض. خلاص تعبنا. تحمل وش ذا؟ تنقل بيت انت ليش؟ يا ساتر. بس اضغطيه عند العش. يا ساتر يا ساتر، ربات عيال. كرمت شيء غلط. طيب يا تعال دقيقة. يا ساتر قاعد ادخل جوا البناية. دقيقتي هذا المشكلة، دقيقة بحاول اشيلك من فوق. okay انا اخاف اقطك بالغلط. خليني اشوف. يقطعون من الشكل. اسمع لا تطيح بالغلط تكفى. ننزل تحت عشان اذا طحت ما تموت. دور معي ها على طير، دور معي على طير. بقطك انت طير تروضه وانا بروح اجمع هذه البنفسجي التوت الاسود ما ادري بدا يتعب. هلكناه. نزلك هنا بس بريح اصبر شوي. طيب وين هذا؟ طالع يمين يسار بس انا ابغى يريح عشان ال stamina تزيد. يلا. انا ما اشوف اي طير. في حيوان هنا. اقطع بليسك خرجتني. على بالي اني بطيح. اي ذكرت مكان فيه طيور مرة كثير. وين؟ من هذا الجهة، والله كثير مرة عند البحيرة، مرة كثير. تمشي وتلقى طيور. ايش شوف. هذا هو نفس حقك صح؟ شوف بس. yep. okay نزلني تحت. بعدين روضنا الطير اقوى من هذا، لكن حاليا مؤقت. شوف في هنا. يا ساتر. وين اي واحد؟ اي شيء يا رجال. ودي اقرب عشان اشوف واحد level ه كويس. دقيقة خلينا نشوف كم level ه. 79. 79 كويس مرة. لا انت تعلى ولا؟ ادري بس انه ما تلقى ترى طيور كذا level ها. يلا انزل. روح ارمي عليه البوله سريع. علق عليك لك يمين. ايوه بعدين 6 روح. عندك ايش الحين انت؟ امسك هذه. وين؟ امسك هذه. خذ هذه. هذا وش هي؟ okay عندك حجر؟ حطه بيدك سريع. دي احتياط برمي عليه بوله ثانية. ايوه نتفه روح. والعب والعب. هلا يا رب ما يموت. احس انه بيموت. انا احس انه بيموت. ها؟ لا طار. شلون؟ انت شلون؟ الى ام الضيقه طار. وشلون طار؟ اركب. شلني شلون طار؟ قطع شكله. وين راح هذا؟ راح دوختني انت يوم شلتني. ها؟ زلقت. ها؟ وين رحت انت؟ هذا اشوفه. باقي فوق انت؟ انا فوق ايه. اوح من اللي صفقني؟ كان في جنبك شو اسمه؟ والله انخرجت. طيب هذا اتوقع ان هذا عندنا اي وانا فوق. برضه في اجره. جرب يمديك؟ قاعد تلتفني انا. انتبه. okay اي والله يمديك روح. طقيت انا؟ ارمي عليه البوله، ارمي عليه بوله، ارمي عليه بوله. ما اشوف يا رب ما تجيبني انا، ما اشوف في جناح الطير حقك ذا. نزلني. احمر جبته في جناحه. لعبي انا. بس هذا هو، لا تاكد من level ه. مر من جنبه. ما طلع لي. وش فيه سريع ذا؟ الا هو مدمج، شوف. هذا هو مدمج، ما تشوفه مدمج؟ تعب طيرنا تعب. لا تكفى. خلصت هذه الحجر؟ النبيطه. انزل هذول قدام. اسمع امسك هذه العجره. okay ضرب امه فيها. جايك. يلا سريع ثبت، روح. خلاص اصفق بالعجره خلاص. ثابت. روح. هلا بعد هلا. روح لما هلا. لا تطير تعال. بس أيوة. بس لا يموت. اشوى. بس اغمى عليه. ايه كويس. معك لحم؟ اتوقع لا. امسك هذا لحم. حلو. حطه داخل بطنه. حط اللحم هنا. حطه كامل صح؟ yep. اوه والله بيتاخر. اول ما يجوع شوف الجوع حقه كيف قاعد ينقص. انا ايش فيني عليك؟ بيطول شوي. اسمع جمع معي. هذا الشجر، ذا الشجر ايش فيه؟ جمعه، طبعا لازم ما يكون في يدك شيء، اضغط اي بس جمع كذا. okay. انا ابغى العنب الاسود، شوفه؟ ايه شفت اللي اسمه narcoberry. yep. ما ابغى منك الا هو 41. هذا اللي نقدر نسوي منه السم، الباقي كله ارمى ما احتاجه. تعال امسك. بس هذا جمعته؟ yep. ارمي الباقي كله عشان اقدر اشيلك بعد شوي. يا ساتر الاغراض. ما صح الحين؟ ما والله ما شفت تصدق. جاني انا. اما جاك انت. اي انت اللي انت اللي في البداية. لا انت اللي مروضه، انت اللي صافقه، وانت اللي معطي اكل. ايش تبي نسميه؟ سداح. لا مو سداح، ولا خله سداح. سداح، روح سداح. سداح. طلعتي وخليه يلحق. خلينا نسوي له saddle. نسيت. عندك قرون؟ والله ما عندي، ما اتوقع. انا ترى اغراضي مرة. هذا شكله عنده قرون، اشوفه. يا متوحش. ما اتوقع انه عندك. لا والله ما عنده شيء. زاد معي سيف قوي يا سلوم. معي كيف قوت سيفك؟ لقيته في drop. اها طيب خليني. طيب ها؟ خليني. ايش تبي تسوي؟ نادى. طيب اصبر خليني انزل له. ما عندك تركب عشان ابغى نجيب. هذا بس هذا عنده قرون؟ اوه okay. yep. طيب نزلني. ها؟ اللي اسمه كاريتين او شيء زي كذا. الا فيه 10. عطني كم؟ 10 بس. 10؟ yep. في واحد ثاني هناك، خلينا نروح نذبح. وين رميته؟ رميته وراك. كم باقي لي دقيقة خلينا نشوف. معك fiber انت؟ اتوقع انه فيه. طيب امسك. طيب تي وش تسوي؟ و hide، معك hide؟ في هذا الشيء وش هو؟ لا والله معي. اكتب في ال crafting PT. اليمين ولا اليسار؟ اليمين. okay. يبغى كم ناقصك؟ يبغى لي 2 انا الحين 52 من 75 الكرياتين هذا. okay تعال 22 shit 23. معي انا 20 الحين. نجيب زيادة دقيقة ندور ذا الحيوان اللي قبل شوي. المشكلة ما بقى لنا الا كم حبه ترى. yep 3 بس. النحلة ترى تطلع برضه. طلع قرون؟ لا طلع شيء ثاني بس هو شيئين يمديك. ارمى؟ وين راح؟ لا ترخمني تكفى. وين راح؟ والله جبته من هناك. اي هذا هو. اشوف ناخذ drop crafting PT. يا رب الحمد لله سويناه اخيرا. يلا انا الحين ليش شايل هذا راسي؟ صح من حقك اكثر من حقي. 120 صار لحقك. كيف؟ بعد ترويض يزيد level ه. اها طيب ايش يسمونه؟ كيف الحين البس هذا؟ قناع. ايه تبي click عليها بس. انا سويت شيء انه head off شيء زي كذا. ربطتها بالنظاره. طيب خلينا نجيبها ال saddle نحطها هنا واخيرا. أيوة. يلا بسم الله. دقيقة خلينا ن level حقي بس. زيد ال stamina. طيب شو ما يتحرك ليش؟ الواضح انك دب مو قادر يشيلك. قط بعض الاغراض اللي عندك. يعني اللحم حقي نزيد عند خلني احط اللحم حقي. ال weight حقه قليل مرة. yep ما يشيل 100 بس. بيتعب. يا رب. شكله هبوط اضطراري. بسم الله بسم الله. لا كويس الحمد لله وصلنا. كفو. طيب بيتك ذبه. طيب خل قول له land. okay قلت له اسوي land. اوه عندنا 100 سم هنا. حلو. طيب اسمع سلوم. شوف انا اللي اشوفه انا قاعد اسوي هنا سم لليل. اللي اشوفه انا نروح okay بالسم اللي عندنا الحين. اذا احتاجنا شيء واحد منا يرجع يجيب سم زيادة. كم معك الحين؟ سويت 100 زيادة. يا يمشي انا بوقف هنا دقيقة. تكفى غرز. لا بيمشي ما عليك. لا نسيت اقول لك انا هذا الحيوان يا سلوم. تعال ما شفت الحيوان انت اللي عندي. دبدوب. yep دبدوب. هذا توني اشوفه قبل شوي يوم وصلت. وش الدبدوب اللي يخوف ذا؟ بس خلاص. والله هزات ارضية كذا، شاشة شيك. نقول له stop بس خلاص اتحرك اجد. بسم الله. اذا ابغى اكل نرمي له مدريشه. اي لازم. والله شوف والله من فوق، والله من فوق، والله nice. الحين سلوم عندنا واحد كذا رعب هنا، يبغانا برضو نروض من 2 3. والله ان يهزون لنا الارضية. هذا ايش فيه قاعد كذا؟ ما ادري ايش وضعه. انا مخليه يجلس، يحتاج اكل.